سامي le 13 جانفي، بن علي قال فهمتكم منا وخرج لنا سامي الفهري منا. من غادي. ايوا، plateau spécial و débat politique ومعز. مش spécial عاد، plateau stade سي. استنى، لا، و débat politique وشخصيات. شنو بعد قداش ما رينكش في التلفزه، ليلتها طلعت لنا، شنو الحكاية؟ ما هو لاباس معناتها. ليلتها انا ما قلت لك انا وقلتها 5000 مره، نهار هذيك الحصة الوحيدة اللي انا مانيش فخور بها وتغشيت فيها واستعملوني كاداه، عداو تصاور اللي انا ما كانش في بالي بهم جمله. يجي ويقول لك باش نعدي خطاب الرئيس، وبعد خطاب الرئيس يعدي كراهب location وعباد بدربوات، معناتها تصور تضحك. ثانيا انا ما فهمتش علاش توا بربي خلود بشوية عقل معناتها. شنو ما فهمت؟ شنو اللي ما فهمتش؟ علاش؟ شنو؟ معناتها on dirait que بالنسبة لي انا نهارتها شايخ على الاخر، البلاد à feu et à sang، البلاد شاعله محروقه، فهمتني ولا لا؟ النظام شاد في شعره، الدنيا ماكله بعضها. معناتها انت في الليل. وانا جيت طالع معناتها لا حفله، لا. لا، فرحان، زغرتو زغرتو. لا، زغرتو صحيحه هذيك. زغرتو قلت. هذيك زغرتو. هذيك زغرتو لازمك تشكرني عليها، باش نقول لك علاش. اي، علاش؟ زغرتو لازمك تشكرني عليها. زغرتو على الشهداء، على الناس اللي ماتت وما نعرفوش توا شكون قتلهم. سامي. خلود، خليني نجاوبك. اي، جاوبني، تفضل. خاطر زغرتو انا شفت sur un plateau de télé، فهمتني ولا؟ قالت انا تصدمت كيفاش سامي فهري توجه للام بوعزيزي وقال لها زغرتو. المنشطه هذيا اللي قالت هذه نحب نجاوبها اللي احنا في عاداتنا العربية الاسلاميه، راني مانيش مفتي انا ولا مانيش امام، اما هذايا راهو معروف به، كيف يموت مسلم عادي نبكيو عليه على خاطر ما نعرفوش ماشي للجنة ولا ماشي لجهنم، اما كيف واحد يموت شهيد، كيف يموت شهيد، الام رغم صعوبة الموقف تزغرت على خاطر تعرف اللي ولدها ماشي للجنه، وهذا نراو فيه كل يوم في غزة ونراو فيه كل يوم في الشهداء. هذيك كانت اول مرة طريقه باش انا نقول على البوعزيزي مش حاله اجتماعية اما شهيد، واول مرة تنطقت كلمة شهيد على البوعزيزي، qu'on le veuille ou pas، نطقت le 13 جانفي. باهي سامي، علاش انت قلت ماكش فخور بها الحصة اللي عملتها هذيك؟ خاطر النية نتاعها فاسدة على بعض. خاطر النية نتاع كيف واحد يقول لك باش تعمل برنامج على خاطر الاعلام تحرر، وقت اللي انت من بعد تفطن اللي هما عاملين حصة وهما قاعدين يبقبقوا وما نعرفش لشكون ضربت في مخه باش انا نمنع، في بالهم انا عطاوني اكثر قيمة من اللي انا نستاهل. انا سامي فهري اللي استغلوا يمكن حب الناس ليا انا باش نمنع النظام، حكاية تضحك. معناتها النية في الحصة هذيك علاش مانيش فخور بها؟ على خاطر فيها سوء نيه. النية نتاعها. لا، انت وقتها راك سامي كي خرجت في التلفزة نتاع انتصار كاكتوس وسيي ورجعنا كل شيء كما كان، وحاجه خايبة ياسر. النيه، لا، النية نتاعها فاسده. معناتها انت كنت ضحية. on est ما في بالكش. ما نحبش كلمة ضحيه، خاطر ضحية ما نحبش je me victimise ونرد روحي مسكين وكذا. ما في بالكش. ما نحبش. غلطوك. غلطوني لا، اما معناتها حاسبني عليه.